السلام عليكم. هذا الموضوع الاخوان اللي غنهضر عليه اليوم كيهم اي شيفور ديال الرموك، سواء كان قديم ولا جديد ولا مثلا باغي يدخل الرموك. فهذا الموضوع مهم بزاف بزاف، وكنتمنى هذا الفيديو هذا يلقى partage كبير. علاش الاخوان؟ باش هذه الفكرة ولا هذا ال message اللي باغي نوصل اليوم ان شاء الله يوصل اكبر عدد ممكن. اخوان، دابا حاليا اسبانيا خاصها واحد العدد كبير ديال الشيفور الرموك وعندها خصاص هائل. انا ال message اللي بغيت نصيفط اليوم، وكنتمنى شي واحد في اسبانيا الى مثلا يعني ما يوصلوا هذا ال message هذا بهذه الطريقة هذه. ودابا حاليا اسبانيا كتمشي كتجيب مثلا سائقين من دول اخرى، ولا انا كنقول الناس ديال اسبانيا ولا الناس شركات اسبانيا en général، شوف اخويا نقول لكم واحد القضيه، المغرب تبارك الله فيه عدد كبير ديال الشيافر الرموك، وزائد ماشي غير شيافر بل حرايفيه، حيت الشيفور في المغرب منين كيولي شيفور وكيولي خدام راه ماشي هما les conditions ديال اوروبا. les conditions هنا في المغرب الاخوان باش نكونوا صراحه، راه شيفور منين تيكون مدوز هنا في المغرب وتعطيه يمشي لاسبانيا ولا برا، راه داكشي راه غيجي ساهل. غتزاد عليه غير واحد الحاجة اخرى، شنو هي؟ هي المسالة ديال مثلا ال GPS، مثلا الدول غيكون مازال ما عارفهمش وهذا صافي. اما من الناحية الحرفية، شيافر تبارك الله عندنا ماشي في المستوى، mais غنقول انا احسن شيافر في العالم هما المغاربة باش نهضروا الصراحه. حيت باش تمشي تشوف شيفور فين كيمشي في الجبال وفين كيسلك الكاميو والطول والعذاب شي بلايص فين كيدوز بيهم، راه داكشي ديال اوروبا راه كي والو. ومادام الناس يعني اوروبا ولا اسبانيا بالاخص ولا اي دولة خاصها شيافر، انا كنقول لا، اجيو عندنا حنا، كاينين شيافر تبارك الله في المغرب وموجودين شيافر حرايفيه. ما عندك علاش تمشي تقلب مثلا شيافر في بولونيا ولا شي دولة اخرى ولا مغاربه، كاينين شيافر تبارك الله حرايفيه وماشي يعني عاشقين هذه الحرفة هذه وكيبغيوها، ومع عندكم الخصاص. يعني كنتمناو ان الدولة يعني تدخل ودير شي التفاته اللي تسهل. حنا في المغرب الحمد لله كاينين شيافر موجودين، شحال بغيتي موجودين، ولكن الدولة خاصها، اسبانيا خاصينها الشيافر. ما كرهناش شي التفاته من الدولة ولا من وزارة ديال التجهيز والنقل انها تيسر هذه المسالة، منها ان هاد الناس هادو مثلا اللي عندنا كاينين في المغرب شيافر يتحركوا، كاين عندنا تبارك الله موجودين، يمشيو يخدموا في اوروبا، ومنها حتى اوروبا ما تبقاش كتعاني من هذا المشكل. فكنتمناو شي تدخل. وهنا message تنقولوا لجميع الدول الاوروبيه، احسن شيافر في العالم هما المغاربه، وتحياتي لاي شيفور في المغرب. الله يعاونكم الاخوان.